السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم غادي نحضر معكم واحد الشلاضه fruits اللي تجي زوينة بزاف، تجي الصراحة يا سلام، وبالخصوص احنا في شهر رمضان الكريم. وماشي بالضروري يكون عندك كل شيء، غير شي حاجة بالقليل ديري الكثير، يعني بحاجة قليله وبسيطة تقدري ديري شلاضه زوينة. هنايا عندي ال fraise هو الاول اللي نزلته في ال bol. نبداو على بركة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. درنا ال fraise وغادي نزيدو ال banane، الموز، باش كلشي يفهمنا. ونزيدو التفاح، وحتى الا كان عندكم الاجاص ولا البوعويده حتى هي زوينة. هنا درنا البرتقال ولا اللتشين، وزدنا هنا التمر. التمر يعطيها واحد المذاق خطير، هكا قطعوه صغيور ماشي كبير. وهنا عندي عصير ديال اللتشين، حتى اللتشين قبضت واحد جوج برتقالات وعصرتهم. ما ديروا منها حتى حاجة، هادشي صافي، ما تزيدوا حتى حاجة. يعني بهذاك هذاك العصير ديال البرتقال مع ال fraise مع التمر البوعويد ال banane، تجي يا سلام. يعني تخليها شوية ترتاح عاد تاكليها. يعني حنا حضرناها قبل المغرب بساعتين. هنا عندي الكركاع، الفروته، اي حاجة تكون عندك، الفروته الجافه. هنا درتهم في هاد الكيسان. هنا البنات انني نحاول نشارك معكم الوصفات ديالي البسيطة اللي كاحترام للفقراء. ما نقدرش ننزل الطاولة ديالي، كل عام نقولها لكم، ويكون الوصفات ديالي قليله في رمضان، ما نشاركش كل شيء معاكم. حنا نحاولوا نعاونوا الفقراء، ماشي نحاولوا نوريو الطابله ديالنا ولا نفتخروا بالمعيشه ديالنا. هذا راه عيب وحشومه، وخوفا من الله. انا الصراحة نخاف الله سبحانه وتعالى. رحنا نصوموا ونختموا القران ونديروا الصدقات، وفي التالي ننزلوا اطباق الطاولة ديالنا ولا الماكلة باش كلشي يفسد صيامنا وقيامنا. كاحتراماتي لجميع الفقراء، الله ندعو الله سبحانه وتعالى يرزقهم من حيث لا يحتسبون، ويعوض لهم الله خيرا، ويتقبل الله صيامهم وقيامهم. هكذا البنات كانت التحضير ديال هاد الشلاضه اللي تجي صراحة تجي زوينة بزاف. هنا غادي نرافقها بواحد ال sirop يجي زوين، راه موجود في جميع المحلات، يعني تقدروا تلقاوه في كل شيء المحلات. غادي تشوفوه معايا هنا في الصورة. يعني هاد ال sirop ضروري يكون عندك في الدار، زوين وطبيعي. هذا ال sirop تاع ال fraise ترافقيه مع اي حاجة، مع ال glace، مع ال flan، مع كل شيء، مع التحلية اللي درتي شي تحلية، مع كل شيء. الصراحة يجي زوين، يجي رائع. هكذا كنا حصلنا على شي شلاضه ولا شلاضه fruits زوينة وصحية. المهم شاركتها معكم وقبلوا عليا. وهكذا نقول لكم صحة صيامكم، صحة فطوركم، تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام وصالح الأعمال. وهكذا غادي نضرب لكم موعد. في الفيديو اللي جاي ان شاء الله. السلام عليكم.